يقولون إن الجمال يلفت الأنظار، لكن حسن الخلق هو وحده من يسكن القلوب. نحن لا نتذكر من الناس أشكالهم ولا زينة ثيابهم، إنما نذكر ذلك الأثر الطيب الذي طبعوه في أرواحنا. حسن الخلق ليس مجرد كلمات منمقة، بل هو صدق في اللسان، نقاء في الصدر، وصبر جميل عند العثرات. هو تلك الابتسامة التي تحيي موات الأمل، والكلمة الطيبة التي تجبر قلبا كثيرا. تذكر دائما أن القوة ليست في صخب الصوت، بل في خفض الجناح، وأن أعظم انتصار تحققه هو أن تعامل الناس بمعدنك أنت، لا بما يستحقونه هم. كن كالغيمة، أينما وقعت نفعت، واجعل من خلقك عطرا يفوح في المدى حتى بعد رحيلك. يقولون إن الجمال يلفت الأنظار، لكن حسن الخلق هو وحده من يسكن القلوب. نحن لا نتذكر من الناس أشكالهم ولا زينة ثيابهم، إنما نذكر ذلك الأثر الطيب الذي طبعوه في أرواحنا. حسن الخلق ليس مجرد كلمات منمقة، بل هو صدق في اللسان، نقاء في الصدر، وصبر جميل عند العثرات. هو تلك الابتسامة التي تحيي موات الأمل، والكلمة الطيبة التي تجبر قلبا كثيرا. تذكر دائما أن القوة ليست في صخب الصوت، بل في خفض الجناح، وأن أعظم انتصار تحققه هو أن تعامل الناس بمعدنك أنت، لا بما يستحقونه هم. كن كالغيمة، أينما وقعت نفعت، واجعل من خلقك عطرا يفوح في المدى حتى بعد رحيلك. يقولون إن الجمال يلفت الأنظار، لكن حسن الخلق هو وحده من يسكن القلوب. نحن لا نتذكر من الناس أشكالهم ولا زينة ثيابهم، إنما نذكر ذلك الأثر الطيب الذي طبعوه في أرواحنا. حسن الخلق ليس مجرد كلمات منمقة، بل هو صدق في اللسان، نقاء في الصدر، وصبر جميل عند العثرات. هو تلك الابتسامة التي تحيي موات الأمل، والكلمة الطيبة التي تجبر قلبا كثيرا. تذكر دائما أن القوة ليست في صخب الصوت، بل في خفض الجناح، وأن أعظم انتصار تحققه هو أن تعامل الناس بمعدنك أنت، لا بما يستحقونه هم. كن كالغيمة، أينما وقعت نفعت، واجعل من خلقك عطرا يفوح في المدى حتى بعد رحيلك. يقولون إن الجمال يلفت الأنظار، لكن حسن الخلق هو وحده من يسكن القلوب. نحن لا نتذكر من الناس أشكالهم ولا زينة ثيابهم، إنما نذكر ذلك الأثر الطيب الذي طبعوه في أرواحنا. حسن الخلق ليس مجرد كلمات منمقة، بل هو صدق في اللسان، نقاء في الصدر، وصبر جميل عند العثرات. هو تلك الابتسامة التي تحيي موات الأمل، والكلمة الطيبة التي تجبر قلبا كثيرا. تذكر دائما أن القوة ليست في صخب الصوت، بل في خفض الجناح، وأن أعظم انتصار تحققه هو أن تعامل الناس بمعدنك أنت، لا بما يستحقونه هم. كن كالغيمة، أينما وقعت نفعت، واجعل من خلقك عطرا يفوح في المدى حتى بعد رحيلك. يقولون إن الجمال يلفت الأنظار، لكن حسن الخلق هو وحده من يسكن القلوب. نحن لا نتذكر من الناس أشكالهم ولا زينة ثيابهم، إنما نذكر ذلك الأثر الطيب الذي طبعوه في أرواحنا.